الآراء يعني كل الآراء المطروحة، بس هو الحاجة اللي لفت انتباهي ويعني عايز أتعلق عليها بقالي شهور، يعني هو يعني الدكتور أمين هو بيبعت لي ايميل كاتب إنه let's celebrate our first elected president، فأنا وقفت عند كلمة our دي، مين our ده؟ يعني مين هو؟ لا اور ولا هو يعني مش بتاعنا ولا هيبقى بتاعنا ولا بيعبر عننا. Can you repeat what you said? أنا بيتكلم على the first email بتاع celebrating the president. قريت كلمة celebrate celebrate our first president، حسيت إنه يعني إيه our؟ يعني هو من إمتى مرسي our؟ يعني or whomever لكن لسه ما فيش. اولا ما حدش عارف هو مين، بس حتى لو افترضنا ان هو اللي يعني اللي كسب فهو مش اور ولا هيبقى اور، لانه اللي بيحصل في رايي هو حاله ابتزاز من قوى الاسلام السياسي لقوى الثوره، ان انت لو مش معانا فانت مع النظام القديم، تبقى انت خاين للثوره وخاين لمصر. مش احيانا يعني عندي حاله استياء يعني وقرف، انا عايز اقولها كده بقى، معلش سامحوني، يعني استياء وقرف. لا من كميه الابتزاز المعنوي اللي بتحصل من كل الناس، ان اي حد بيشوف انه شفيق النهارده انا انتخبت شفيق فانت خاين، دي الجمله اللي بسمعها ليل نهار، وحاله اللي هو يعني طرد وعزل من المجتمع بتاع النشطه اللي احنا كنا سوا في الثوره وكنا هنموت سوا كلنا يعني. أنا بسمع طبعا تحليل حضرتك ومتفق معاك في حاجات كتيرة، وفكرة الدولة العميقة والدولة العسكرية اللي كلنا ضدها، وأنا راجل ضد حكم العسكر من أول يوم ولهذه اللحظة، ولكن أنا مش قادر أفهمه هو إنه يعني أنا ضد حكم العسكر، لكن مش معنى إن أنا عايز أمشي حكم العسكر أجيب حكم دين. أنا شايف إنه الإخوان عندهم بوتنشال إن هم يبنوا دولة أكثر تماسكا من العسكر، لأن هم بيمتلكوا حاجة العسكر لا يمتلكوها، إن هم عندهم أيديولوجية دينية، يعني حط تحت دينية دي 37 خط، مش خط واحد، 37 خط، لانه الشعب المصري شعب متدين جدا، وبالتالي عشان انت تقاوم ايديولوجيات، احنا النهارده بنقاوم دوله عميقه لا تمتلك ايديولوجيه. يعني الحزب الوطني حزب تافه، يعني حزب مبني على المصالح والاموال، لكن ما عندوش فكر، فانت مش محتاج يعني تبذل مجهود كبير في الافكار، لكن ورغم ذلك تفكيره صعب جدا. ورغم ذلك تفكيره صعب، ولكن اللي انا عايز اقوله انه رغم تفكيره صعب لكن هو بيحصل، يعني هو تفكيره صعب لكن هو بيحصل وهياخد بضعة سنوات. عشان كده انا لما انتخبت شفيق ما انتخبتش شفيق لان انا شايف انه شفيق يعني هو الحلم، بالعكس انا في الجوله الاولى انتخبت صباحي وكنت بروج لصباحي واقنعت عيلتي كلهم ان انتخب صباحي، لكن انا كنت شايف انه احنا على مسار تفكيك الدوله دي هتاخد 15 سنين على ما تقدر تخلق التيار المدني اللي يحل محل التيارين. احنا يعني كرهنا حياتنا بسبب ان هم احتكروا مصر، اللي هم التيار الاسلامي السياسي والحزب الوطني او الدوله العسكريه ايا كانت اسمها ايه. فعلى ما تخلق هذا التيار الثالث اللي هو بيعبر عن الثوره بقى، التيار المدني الديمقراطي اللي هو لا عايز ديكتاتوريه دينيه ولا عايز ديكتاتوريه عسكريه، هياخد كام سنه وتفكيك الدوله العسكريه. لكن انا لا ارى نهائيا انه حل تفكيك الدوله العسكريه هو باحلالها بدوله اكثر شموليه واكثر تماسكا تمتلك ايديولوجيه صعبه جدا في الوطن. عشان كده الحاجه اللي انا عايز اقف عندها، ممكن بقى نتجادل يعني لوقت طويل قوي، هو انه انا لا مش قادر استوعب فرحه الناس لما اول يومين قالوا مرسي كسب، فبعض الناس فرحانين وهيحتفلوا، واللي هو يعني فرحانين بايه؟ يعني ده خراب، يعني اللي هيحصل في مصر ده اسمه خراب، يعني لو مرسي مسك فده خراب، وبالذات بقى لو البرلمان رجع فيبقى رئيس اسلام سياسي وبرلمان اسلام سياسي. وانا مع احترامي لحضرتك، لكن انا شايف انه فكره اختراق الجيش مش بالصعوبه الوهميه دي، يعني اخوان لهم ناس في الجيش، اخوان لهم ناس في الجيش، يعني هيسعوا انهم يخترقوا الجيش، ولو نجحوا في كده هنبقى دخلنا في دوله دينيه يكاد يكون مستحيل اختراقها، لان هم بيمتلكوا سلاح العسكر لا يمتلكوه، هو التكفير. يعني انا عشت الثوره من اول لحظه، وكنت في مصر من اول لحظه. ساعه الاستفتاء كان الاستاذ هنا بيعلق على الفكره دي، انا كنت بلف بعربيتي في الشوارع، كل شارع فيك يا مصر في يافطه بتقول الاستفتاء او انك تقول نعم واجب شرعي. فانت خلاص انت بتحول السياسه من صح يعني من راي وراي اخر الى حلال وحرام، ومين هيخش الجنه ومين هيخش النار. الناس امبارح في الميدان بيهتفوا مرسي مرشح الله. يعني ايه مرسي مرشح الله؟ يعني ايه مرسي مرشح الله؟ ايه الخيبه السوداء اللي احنا رايحين فيها دي؟ هي دي الثوره اللي انا كنت هموت فيها؟
ادي ثوره لاصحاب اتسجنوا ووقفت دافع عنهم وعرضت حياه الخطر، عشان في الاخر يجي واحد يقول لي انت لما ترشح احمد شفيق انت هتخش النار والتعدين هتورثك 3 سنين والكلام اللهطف ده. هو ده اللي احنا كنا هنموت عشانه، والناس فرحانه. يعني اللي هيجنني انه الناس فرحانه وبتحتفل. بتحتفلوا بايه؟ ده احنا رايحين في 60 داهيه، ده احنا داخلين في دوله دينيه صرف. فيعني وجهه النظر انا عايز اطرحها عشان ما اطولش على الناس ونتناقش بعد، انه اكيد انا كراجل ناشط مدني عشت 12 سنه او 11 سنه من عمري في المجتمع المدني بدافع عن حقوق الانسان والحريات بكل قوه، لا مع الدوله الدينيه ولا مع الدوله العسكريه. ولكن السؤال بقى المطروح هو ازاي نفك الدوله العسكريه. فاللي انا عايز اقوله هنا انه هذا السؤال يقبل الجدل، فمن فضلكم ما حدش يصادر على الراي الاخر، وما حدش يخون من يرى انه ربما اختيار شفيق يكون حل افضل من اختيار مرسي. احنا من الاول لا كنا عايزين شفيق ولا مرسي، بس خلاص احنا يعني لبسنا في الحيط وامرنا لله. خلاص؟ فالنهارده لما يجي حد يطرح فكره انه انا بطرح فكره انه وجود شفيق رئيس وحل اسلم من يعني انه تفكيك الدوله العسكريه تدريجيا هو حل اسلم من احلالها بدوله دينيه، ده رايي. فانا لما اجي اطرح الراي ده انا كل اللي بطلبه من الناس انه محدش يقول لي انت ضد الثوره ومحدش يخوني ونتجادل، لانه الحل الثاني ما هوش حل سلمي. انا بلعب بالنار، يعني انا بلعب بالنار. انا بجيب حد هو شره جدا بالسلطه بديله البرلمان وبديله الرئاسه وهو رجعي وهو بيستخدم الدين وهو اقصائي وهو اقصى وهو خان، وعندنا 1000 دليل من يوم 25 يناير لغايه النهارده كل مره الاخوان خذلونا، كل مره الاخوان خانونا. فالنهارده انا لما تيجي خطيبتي تخوني 10 مرات وتقول لي بعد الجواز ابقى مخلصه، لما اصدق يعني ابقى ايه؟ معلش انا اسف يعني ابقى راجل ساذج الى اقصى درجه في الدنيا. يعني ابقى ساذج، يعني لو عملتها مره وانا سامحتها ماشي، لكن لما تعملها 10 مرات وانا اقول لها برضه ماشي، لما بقى اسلمك رقبتي هتبقي مخلصه، يا سلام. دي رسالتي، انه من فضلكم يعني انا تعبت الشهور اللي فاتت جدا ونفسيتي تعبت من كتر التخوين اللي باخده من ناس هم عارفيني شخصيا. يعني في ناس احنا كنا مع بعض في الميدان، وانا ظهرت قدام يعني ظهرت في كل حته في مصر ضد المجلس العسكري، جوه مصر وبره مصر، وليا اصدقاء مقربين جدا اتسجنوا، والناس كلها عارفه هنا ان انا اللي كنت مسؤول عن حمله مايكل نبيل اللي قعد 10 شهور في السجن بسبب المجلس العسكري. فيجي بعد كل ده ببساطه شديده عشان انا شايف انه انا عايز احل الدوله العسكريه تدريجيا ومش عايز ابدلها بدوله دينيه، يجي واحد يقول لك لا انت خايف ومش مع الثوره. هو لا تخوين يا ماجد ولكن نقد، لابد من نقد. لا معلش، ما هو نقد حاجه لا انقضني بس مش عايز ارد عليك، لكن بقول لك هو مفيش تخوين، ولكن انا لازم انتقدك. ما تنتقدني بس ما تخونيش. عمري ما خونت. طب الحمد لله. لا انا لن اناقش، انا قلت كلمه بس. ده رايي. شكرا. انا مودريتور، انا هو حساس من النقد. دكتوره ساميه شكرا. انا عايز اقول لك حبيبي عشان انت جيت متاخر. معلش مجدي خليك معانا ثانيه واحده. One person and then we'll come to you. عشان انت جيت متاخر so you missed البيريد اللي احنا قلنا فيها الحقيقه. اولا مش شفيق ولا الاخوان ولا مش عارف ايه، انما قلنا المجلس العسكري بالتخطيط deliberately بالعربي يبقى deliberately هو خطط انه يعمل المواقف اللي حصلت في مصر من اول يوم لحد دلوقتي بعد الثوره. فرض علينا ان احنا نبقى في الكامب اللي انت بتوصفه. هو ده اللي انا عايزه اقوله لك، ان هو ومحدش فينا ابدا كان مقتنع بانه يكون الاخوان المسلمين يكون شفيق، وهم اللي خلقوا مره ثانيه reiterating المجلس العسكري هو قال بالتولز بتاعتهم اللي هو الجادجز اللي هم political judges. They are not really the real judges that we should count on to protect everybody equally. They all are appointed by Mubarak and his regime, so they are really, the integrity is not there.